حياكم الله في الجزء الثالث والأخير من دامات افتتاحيات اللعب. شوفوا معنا من الافتتاحيات المعروفة عند اللاعبين. ياخذ بعدين هالركب 3، يقول لك ايش 2 يركب. ويركب الراس الثاني. وبهالطريقة يفوز بالشوط. من اللعبات اللي تصير في بداية اللعب قل له أكل كش كش 2، فإما يسكر بهالطريقة أو يسكر كذي، كل الحالتين يعطيه واحدة وواحدة وياكل الأحجار. خيار آخر لما يقول لك إيش يركب دامة بدامة. الحالة عنده لعبة الأصفر يعطيه 2 واحدة، مخير الشيخ. طب هني مثلا قل له اكل، فمخير اما ياكل بالدامة او ياكل بالحجر. اكل بالحجر مثلا، يقول لك ايش بالدامة، يركب. نفس اللعبة يقول له أكل ويكشه، يقول له أكل 2. طبعا يقدر يوخر هذه، ياخذ واحدة 2، يصير الحطب 1، ولكن عنده تقدم. بس عنده لعبة مضادة، يقول له أكل 2، نفس الشيء وين ما ياكل. نقول له اكل واحدة، يطلع دامة ثانية ويرده اللي تحت، ياكل 3، بعدين يركب على هذا. ما يقدر ياكل 2 لأنه عنده لازم ياكل 3 أحجار، ياكل 3، يركب، ياكل وياخذ هالحطب. من الدامات اللي تصير في افتتاحيات اللعب إذا لعب هالحجر يعطيه 3 ويركب بالراس. الحين أغلب اللاعبين يعبرون بالدامة، إذا عبر دي واحدة واحدة، ويقول له أكل بالدامة 3، ويركب بالراس الثاني. طبعا الأسود يشوف أنه أفضل له ياكل هالحجر. ويقول لك إيش. من العكسيات أو الألعاب المضادة لدامة الست. الحين الأسود أخذ دامة الست. إلا أن دامته مقطوعة ويظل زود حجر عند الأصفر. من الدامات اللي تصير في افتتاحيات اللعب الحين عند الأصفر دامة اكل ثلاث، نفس الشيء يا اما بهالحجر ثلاث او هالحجر ياكل ثلاث ويقول لك ايش ثنتين. انطلع دامه قصها بوحده واللعب هني قصها. نفس اللعبة إذا أخذها الأصفر يخسر فيها إذا الأسود لعب لعبة مضادة. والسر في هذا الحجر، شوف معاي، الحين الأسود يعطيه 1 2 3 4 وقطع شيخه. هذا الحجر رايحة دامه ما عليها أي خوف. من العكسيات المخفية في لعبة الدامة ونشوف الأسود إذا أخذ دامة الركب الحين شوفوا اللعبة العكسية، يقول له أكل ثنتين واحدة ويرد شيخه يعطيه واحدة وياكل ثلاث. من اللعبات اللي تصير دائما بالافتتاحيات دامة الثمان. أيضا لعبة شبيهة بدامة الثمان تحصل في الافتتاحيات. ويقول له كش. إذا ركب 1 2 3 4 5. أيضا ممكن تحدث اللعبة في الافتتاحيات، يقول لك إيش لعل وعسى يركب الخصم وياخذ الراس، بالحالة راح يفوز الأصفر، يعطيه 3. واحدة واحدة ياكل بالشيخ الثاني ويرد شيخه، يقول له أكل بهالشيخ، يرجع ياكل الحطب اللي أمامه. أيضا لعبة جميلة تحدث في الافتتاحيات. إذا قال لك كش يسكر، كش يسكر، كش ثالث يركب، ياكل ثلاث، يقول لك كش ثنتين، ينقل هالحطبة، يقول له اكل الشيخ واحدة وثنتين وواحدة وواحدة. هذه اللعبة أيضا من الألعاب التي تحدث في افتتاحيات الدامة، لعبة مخفية. قل له أكل، أكل من هنين مثلا، يقول له أكل ثلاث، أكل واحدة واحدة، ويشكهم. أما في الخيار الثاني إذا أكل هالصوب نفس الشيء، يعطي واحدة واحدة ويشكهم. وصلنا معاكم إلى نهاية المقطع، وبعدها راح ندخل إن شاء الله في مرحلة أواسط اللعب. في أمان الله.